بعدين جاي كان. حجي الى الله راح. لا موجود. موجود ها ايش والله. okay راح نطب نلعب مباريات. okay واللي يخسر انتم تختارون شنو يسوي. عندك طوبة شيء؟ ماشي؟ يا طوبة منين اجيب لك طوبة؟ هلا عندك طوبة؟ إيه لا الله سفره يا الله. هاي الطوبه اليوم انت تحسون من دايس طوبة headset نا. اي المتابعين كلهم يقولون ايه headset. شباب اذا تبيعوني الله شاهد اطوط عليكم. وين احنا ويا حسون، ويا حسون، team حسون. Du får kolla om du kan bjuda in mig. Nej fast du kan inte. Du måste öppna live själv. Jag har redan öppnat live. Du måste gå in. Nej jag råkade. Jag råkade man. Blir du? Jag råkade. شباب المترجم والش اسمه الزبالة والملك. لا بس انا بردان صاير فيلم هندي حاليا. الزبالة. شوفوا شباب. شوف شباب هم كلهم باعوني هاي زين. باع واحد اي. هسه شنو مباراة؟ صورة. ويلا هسه افتح accepter المباراة. يلا. بس باع شو لابس؟ بس باع شو لابس؟ الله شاهد. بس باع شو لابس؟ لابس شورت. لابس شورت اني. زين اني باعوا القضية الله شاهد. باع شو لبسني؟ ايش قد ناس يحبوني. وبعدني ما بديت علسوني الله شاهد. بس دعتكم هذا الشيء. لا تصور اني هذا دعتكم بس تصور اني عاد. شباب هذا اقوى مباراة. عندي الفار مالي. الفار قاعد في السيارة. اقعد في السيارة روح. بابا روح. قاعد في السيارة عبيدكم. الله يساعدكم يا هذا. من هسه اقول لك اريدك تحضر اغنية. شنو؟ انا محضر اغنية. انا محضر اغنية يا الله. وراح يصير شباب تكبيس. ماشي. كبسولي من هسه. شو اسمه لا ينتر الصوت. لا ينتر الصوت من هاي بنت العراق. بنت العراق مو ورده راح يعني بنت العراق تدزي لي ورد. اليوم بشة team حسون، team حسون. اسد نريد احنا. هي شنو؟ team حسون. الكل يكتبون team حسون. بس عود. اي حسيت utmaning. اريد حوت بس. انا اريد حوت. Så blir jag som skickar mig. Så jag visste han skulle göra sista sekunden. Jag visste han skulle göra. الكل يكتب team حسون. Jag visste. team حسون، team حسون. هذا ورا. هذا راح اسوي. هذا شنو؟ لا اخذت السيارة ورحت ثاني. هذا شنو؟ والله لا الله. شفرة هذا باقي السيارة راح. اذا خسرت اخذ السيارة ها. شايف؟ اذا خسرت اخذ السيارة من عندكم. لك بابا تعال والله اركض وراك، والله اركض وراك، والله اركض وراك. لك سجون جرنر سجون. احنا وين احنا؟ كبسوا رجع للسيارة. كبسوا رجع للسيارة. للسيارة ما تكبسون رايع بايع السيارة. يقول لك كبسوا رجع لك سيارة. اذا حسوني يفوز ما رجع السيارة معودين. تكبيس. يقول لي رجعوا. يقول كبسوا. كبسوا انا بدي ارجع للسيارة. كبسوا. هذه تغني هسه شلون اغنية حضرتك اياها بالعربي. السيارة من عندهم شباب. بس شنو عادي. حتى النظارة لابسين لكم اليوم. ما غزرت النظارة. السيارة ما يعرف يسوق بقى. ما يعرف يسوق سيارة. لو خلاه شحط عليك. لابس نعال وجاي. ما سوق جيت لكم ركض. بالعباس ركض جيت لكم. الى الله راح نركض اليوم الى الله. معودين. حور رحم الله والديك والله العظيم. ان شاء الله حور العين. اي واحد يكبس ان شاء الله يدخل للجنة. اي واحد يكبس يدخل للجنة. لا ترجع بالسيارة خلاص يعني اروح يعني. بابا تعال ارجع وين رحت؟ بركت ها؟ دز لي حوت حسوني. ما ادز لك دينار. دينار؟ دينار وحده. لا الله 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 الله، شكرا على الطوبات بنت العراق الورود الزينه. دير بالكم احنا نضربهم بالكمبر، احنا ما عليكم، احنا نكمبر بعدين راح نضربهم بالحوت. هذا منو هذا اللي واقف قدام السياره؟ شوف خطيه واقفين، شلون خطيه واقفين، كانهم يتام واقفين خطيه. باش بابا هاي هذا شنو هذا؟ بابا هذا رونالدو. الله الكعبه باوع حركاتك رونالدو، حركاتك رونالدو، باوع رونالدو باوع. تاجك الفريق. هاي شنو هذا؟ يلا يلا لازم نروح. هذا كله ويا من؟ لك تعال يلا يلا تعال وياي. الله الله تاخذ الطوبه. تاخذ الطوبه. كبس على مدراويكم المباراه كلها. اريد بس يغني بعدين نروح. يلا لازم يغني انت. طبعا يغني. اذا شباب ما اريد اغني، بدعت ابوكم خلي حسين يغني، ما تريدون حسين يغني؟ انتم تريدون انا اغني؟ والله العظيم راح احصل لكم هيك. يطلع غني، اطلع بعد، تعال اطلع اطلع اطلع. خسرت؟ اطلع اطلع. هم شلون سووا لي سماطريش. سماطري. سووا حتى المفتاح اخذوه. اخذ المفتاح، اخذنا المفتاح حطوه نص الشارع. وين تروح؟ راح خلوني اغني. لا الله يا اغنيه، طلع اغنيه، تعال وياك انا اكل. يلا انتم تختارون اغنيه. احنا نختار واحد. لا وحده. خي يكتبون، خي يكتبون، خي يكتبون، كتبوا كلكم شتلون يا اغنيه. وكناب والله كلكم بالضوء. لا لا يوصل. انا اقول كلكم بالضوء. انا اريد لا، انا اريد لا. هنا شنو لا؟ اذا هذا؟ ايه يلا يلا بلا بلا. تعال تعال تفضل. تعال تعال. بلا بلا؟ تريد بلا بلا؟ ما عندي مشكلة. هسه بس تعال طلع لك مايك. ها؟ هذا مايك. لا هذا مايك، هذا مايك. مايك جيب مايك، جيب مايك. يلا تعال غني المتابعين، وين مشكلة الموضوع؟ غني مايك. يوسف افتح ال live. شباب كلكم بال live. انا اليوم تعرفون اني شوي عندي نبحه بالصوت. فوق فوق فوق. انت خسرت مو؟ اي خسرت، عندي نبحه بالصوت. زين انت ما تحتاج تصور ال outfit مالتي. هذا هذا مغني، هذا جاي يقدم لي جو، هذا فليكتينج. ساجد عويد رودي طلع بلا بلا. لا تقول لي ما تخلينيش كذا وحدي بحياة، ما تقول لي ايه الله ولا تقول لي لا، ما تخلينيش كذا وحدي بالحياة. ايه ده كل ده، انا قلبي دق ده الله، انا حالي مش تمام يا حبيبي، مش بنام. حسي فيا يا جميل، ايوه يا جميل، حبيبة نصيبة حبيبة نص. كبسوا كبسوا. لا تقولي الله، لا تقولي ما تخلينيش كذا وحدي بالحياة. ايوه ما تقول لي ما تقول لي، والحسين راح يجيبوا لنا الشرطه. خلينيش كذا وحدي بالحياة. والله ولعت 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 كافي، خلص الحكم. يلا يلا يا عودي لازم نروح هسه. هسه وين راح تروحون؟ انت راح تروحون للواعيب كلهم اليوم. انا مو لاعب همين اللي مو يلعب. يلا عودي. بابنا ديبخون 6، يعني هذا من اقوى الديبخونات بالسويد. بابنا بيلوقت حتى. بعد لا تغني. بعد لا تغني رعد. بعد لا تغني. بعد لا تغني. اخي طاهر قاعد يسوي. اي امسح. ما تحتفظ بيه، بي كرون، هذا بي دولار، بي 0.1 دولار. هاك الطوبه. الله شيل الطوبه. طوبتكم هاي. شباب شكرا جزيلا للي كبسوا وشيروا، وان شاء الله تدخلون الجنه كلكم، واي واحد ما كبس وشير اشوفه بالنار باذن الله. يلا تصبحوا على خير. يلا رعودي. يلا عيني، يلا يابا، يلا فدوى عيونك. يلا يابا علي وياكم. والله والله السلام عيني. شباب ليش هيك شباب بعتوني؟ اخ سوينا بيك. طيتهم السياره خطيه، لانه خطيه يعني. ابو هلا اسمه مالك عليه. بالسلامه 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 يا معود، يا معود وقتنا معود. تهور. انت واحد متهور يابا. كلكم وراي كلكم. ناري ناري امير العماري، ناري ناري امير العماري، ناري ناري امير العماري. اريد حمودي. نزل تلفونك، نزل تلفونك. يريد حمودي، يريد حمودي. امير. كل عام وانتم بخير حبيبي. حبيبي شلونك؟ كل عام وانتم بخير. كل عام وانتم بخير حبيبي. العمر كله ان شاء الله. العمر كله ان شاء الله. حبيبي شكرا. ان شاء الله نشوفك عريس. ان شاء الله، ان شاء الله انت همينه عن قريب. طنيع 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 هذا يا انزل انزل بابا شاتك. لا لا من هسه افتحها مرة. اي اكسب. الله اجى اجى الكابتن، اجى الكابتن يا ابوي، اجى الكابتن. I'm your number one fan. فاكي غير اني جاي صدق كذي، صدق كذي. كان بده دقيقة، خوازي دقيقة، خوازي دقيقة. حسيت بالحب وقلب بغاة وارتاح لقلبه، يتخلى عليا بلاش ما نعيش ولا ثانية بغيابه. حسيت بالحب وقلب بغاة وارتاح لقلبه، الولد أنا أعرفه عن طريق حسنين يعني. طرق هو خاطب؟ أقول لك أعرفه عن طريق حسنين. أنا ما أجاوب على أسئلة شخصية بنات. هاي الأسئلة ما أجاوب عن مكان شخص ثاني، يعني ما موجود ويانا. هاي أشياء خاصة. حسنين وين؟ حسنين ما أعرف، خاطب همين بالبيت يعني. وين؟ شلون أدري وين حسنين؟ لا يعني ما يفتح بث. ولي أمراني شلون؟ ما يفتح بث؟ مو محظورة من البث، حضروه. يا خطية. خطية. قالوا له أنت إنسان غير وضيع، فسربته على السريع. زين. هاي نريد دوسكي. شلون؟ يريدون دوسكي. اي والله نريد دوسكي. دوسكي ما راح يقدر يجي اليوم. جيبه خلي احكي وياه بالكردي بعديني. توني حكيت وياه. اني هم احكي كردي، اني من اربيل. صدق؟ والله. خالتي كاندري. خالكي هوليرة. والله. خلاص انا اطلع من الموضوع. انت سولفوا وانا اقعد اسمع لكم هسه. لا بس راعي طلع، راعي طلع كلش هواي فانزاتك الكراد. هاي كم واحدة صعدت وياك كردية؟ بعد اكو كراد، بعد اللي يكتب بعد كردي هم خله صعده وياي. اذا اكو كراد خلي هاي اكو كردية صح كان صعدت ويانا. الكردي ما نريد بس دوسكي. سولفوا كردي وانا وياكم، انا وياكم ان شاء الله. كله روحوا وشوني وباشي وشوني خشكو وشوني باشي وتوكل على الله خلاص. خلينا نعلمك بما انه فانزاتك مش خلكي يصير. احكي كردي بابا، احكي كردي واحنا نسمع لكم. انا راح اقعد اكرز واسمع لكم. توكلي على الله. هاي اللي او كوري، هاي مخليه كوري. هذا شنو؟ هذا كوري من وين هاي؟ اي كوري. هذا ديني. هذا كردي من كردستان، هذا كوري من كردستان. اي من هولير، من هولير هذا الكردي. اي علي وياكم، توكلي على الله. هسه كملنا اربيل دهوك سليمانية. وكيفكم؟ سولفوا تسولفوا. انا من دهوك. انت اخذتوه. انا من خلكي دهوك. اخذتوه. الله خلكي دهوك. من خلكي سليمانية. من خلكي سرتا خوش حال بو. هردو تام سرتا. ايه كتير دنگو باس.